أحلى مكرونة بالجمبري اللي ممكن تدوقوها هي المكرونة بالبشاميل اللي بالجمبري. لو أول مرة تشوفوني أنا دكتورة سهى، أتمنى تشتركوا في القناة وتعملوا لي لايك وشير. عندنا نص كيلو من الجمبري، هنبدأ نقشره وهنحتفظ بالقشر بتاعه ورؤوس الجمبري علشان هنعمل عليهم شوربة جمبري. ولما نقشر الجمبري هنفتح ظهره بسكينة رفيعة عشان نطلع خيط الرمل أو بيبقى فيه خيط أسود في ظهره. وهنكمل تنظيف بقية الجمبري بنفس الطريقة لحد ما ننضفه كله وبيكون نظيف من ظهره. هنبدأ نعمل شوربة الجمبري بتاعتنا على القشر بتاع الجمبري اللي احنا طلعناه. هنقطع عليه بصلة صغيرة، هنقطعها جوليان أو جوانح، ونضيف بهاراتنا عبارة عن توم بودرة وكزبرة وكمون وحبهان وملح وفلفل اسود وبابريكا مدخنة وجنزبيل وكاري وبصل بودرة. معلقة صغيرة من كل نوع، هناخد نصه ونضيفه على قشر الجمبري ونرفعه على النار لحد ما لونه يتغير. هنضيف عليه مية ونغطي عليه ونسيبه يغلي لمدة 10 دقايق عشان نحصل على شوربة الجمبري. هنحط معلقتين من الزيت في حلة أو كاسرولة وننزل عليهم بصلة صغيرة متقطعة مكعبات صغيرة وهنشوحها وننزل عليها ببقية البهارات بتاعتنا اللي حطينا نصها على قشر الجمبري وهنقلبها كويس لحد ما ريحة البهارات تطلع. هننزل عليهم بالجمبري بتاعنا اللي احنا منضفينه وهنقلبه كويس ونغطي عليه لحد ما لون الجمبري بتاعنا يتغير، يبقى لونه بامبي. ولما يستوي الجمبري بتاعنا هننزل عليه بمعلقة من صلصة الطماطم وهنضرب في الكبة طماطمتين وواحدة فلفل رومي وواحد فلفل حامي وننزل بيهم على خليط الجمبري بتاعنا ونغطي عليه ونسيبه يتسبك. كده شوربة الجمبري خلصت، هنصفيها وهنبدأ نعمل البشاميل بتاعنا. هننزل ب5-6 معالق من الزيت وعليهم 5-6 معالق من الدقيق، ولما يستوي الدقيق ننزل عليه بكوباية لبن وننزل عليه بشوربة الجمبري بتاعتنا بالتبادل مع مية سلق المكرونة لحد ما يتكون عندنا البشاميل بالقوام ده. هنبدأ نضيف البهارات ملح وفلفل اسود وبابريكا مدخنة وتوم بودرة ونقلبهم كويس قوي ونحط نص معلقة صغيرة من صلصة الطماطم على البشاميل ونقلبه حلو جدا. ونحط معلقة من وش اللبن بيدي طعم عالي. ولما يبرد البشاميل بتاعنا هنحط عليه نص معلقة من البيكنج باودر. هنجيب المكرونة بتاعتنا وننزل عليها جزء من البشاميل ونقلبها كويس ونبدأ نوصلها في الصينية بتاعتنا. أول طبقة هنضيف عليها مع مغرفتين أو معلقتين من البشاميل، ده بيخلي المكرونة كلها جوسي جدا. وطبعا انتوا عارفين ان البيكنج باودر، إضافة البيكنج باودر بيخلي البشاميل جوسي جدا وكأننا حاطين عليه ميكس جبن. هنحط الخلطة بتاعتنا بتاعت الجمبري وهنحط عليها معلقتين بشاميل وبعدين نغطي بالجزء الأخير من المكرونة بتاعتنا وننزل عليها ببقية البشاميل ونسوي السطح بتاعه كويس ونوزع البشاميل كويس على وش الصينية وندخلها فرن عشان تطلع بالشكل الجميل ده. مش قادر اقول لكم قد ايه ريحة حلوة جدا جدا فوق ما تتصوروا، وقلبت فعلا ريحة البيت كله.
وقد ايه البشاميل جوسي جدا، وقد ايه خلطة الجمبري مع البشاميل طعمها روعة، والبهارات فعلا طعمها جميل جدا. الحقيقة لو كنتوا زي ما بتحبوش المكرونة اللي بالجمبري اللي بالوايت صوص، فأكيد أكيد المكرونة البشاميل اللي بالجمبري هتعجبكم جدا زي ما عجبتني. لو عجبتكم وصفتنا النهاردة أتمنى أن انتوا تنفذوها وتكتبوا لي رأيكم وأسئلتكم في التعليقات، لأنها فعلا وصفة جديدة وما أعتقدش حد عملها قبل كده، واختراع، وبالهنا.